السلام عليكم، معكم محمد إبراهيم من موقع تعلم لغات البرمجة. في هذا الفيديو غادي نتعلموا نوفوتي جديدة ديال لارافيل 5.5. هاد النوفوتي هادي هي كيفاش يمكن لينا نكرييو ان كومبوننت في البليد. اذا خليكم معنا. بسم الله على بركة الله. هنايا في هاد الانترفاس هادي تنافيشيو لا ليست ديال لي بوست اللي عندنا في لا باز دو دوني. مثلا هاد لي بوست هادو اللي تنافيشي دابا ديال لا بيرسون اوثنتيفيي. لا بيرسون اوثنتيفيي هو هشام ايت الغليظ. اوكي دونك اشنو بغينا نديرو؟ بغينا نافيشيو او ديسو دو شاك ارتيكل واش هاد لارتيكل اكتيف او لا نون اكتيف، سيتادير واش اكتيف ولا ديزاكتيفي. هذا جوست ان اكزامبل باش نفهمو شنو هو لا نوسيون ديال كومبوننت اللي ولات عندنا جديده او نيفو ديال البليد. دونك باش نزيدو نفهمو غادي نمشيو لا باز دو دوني. شاك بوست عنده ان شون اللي هو سميتو اكتيف، كاين اللي هو اكتيف وكاين اللي هو ديزاكتيفي. سي بون. دونك اللي هو اكتيف عنده 1، اللي هو ديزاكتيفي عنده 0، اوتوماتيكمون ان بويليان. دونك إلا بغينا نابليكيو هاد القضية هادي غادي نمشيو للبليد. مثلا هذه هي لا فيو اندكس اللي تافيشي لا ليست ديال لي بوست. دونك غادي نجي مثلا هنايا وغادي ندير اون بتيت كونديسيون if دولار بوست ونديرو هنايا اكتيف. دونك إلا كان اكتيف غادي نافيشيو اكتيفي، الا كان ديزاكتيفي غنافيشيو ديزاكتيفي. دونك غادي ندير هنايا else ونديرو هنايا and if. دونك هنايا وهنا غادي نجيو نديرو سبان، و سبان غنابليكيو لابيل و غنابليكيو لابيل وحده اخرى، لابيل تيري دو 6. La première غادي نابليكيو عليها البريماري، لا دوزيام غادي نابليكيو عليها الوارنين. دونك نجينيريو هادي ونجينيريو هادي. هادي غنكتب فيها اكتيف وهادي غادي نديرو فيها ديزاكتيف. سي بون. دونك دابا الا مشينا درنا الريفريش غنشوفو لو ريزولتا. ريفريش هاهما عندي هذا مثلا اكتيف، هذا اكتيف و لوطخ غنلقاو ديزاكتيفي. هادو ديزاكتيفي اوتوماتيكمون اعطيهم ليا وارنين ونكتب فيهم ديزاكتيفي. لحد الان مزيان. هاد لا نوسيون جديده دابا ديال كومبوننت تيقولك على بلاص انك دير ان كونديسيون بهاد الطريقه هادي. تيقولك علاش لا ما تكرييش ان كومبوننت خاص بك ووسط لو كومبوننت فين غديكلاري هاد لا كونديسيون. مثلا نقدو على بلاص نديرو if post active نديرو مثلا هنايا غي active ونديرو هنايا and active، سيتادير كو كرينا واحد الكومبوننت سميناه active. وليني كيفاش يمكن لينا نكريو هاد الكومبوننت بهاد الطريقه ونديكلاريو فيه لا كونديسيون ديالنا. في لارافيل 5.5 تيقول لك غادي نمشيو لو دوسي بروفايدرز ونمشيو لاب سيرفيس بروفايدرز دوت بي اتش بي ونمشيو لا ميثود بوت. في لا ميثود بوت غادي يمكن ليا نستعمل واحد لا فاساد سميتها بليد، نديرو دو بوين ونديرو اون فونكسيون سميتها if. وهنايا في هاد لا كونديسيون if خاصنا نديرو لو نون ديال الكومبوننت اللي درنا هنايا، مثلا اكتيف. دونك خاصنا ندير هنايا اكتيف، هذا هو لو نون ديال الكومبوننت. هاد لا كونديسيون if فيها جوج ديال لي زاتريبيو او جوج ديال لي بارامتر، لو نون ديال لو كومبوننت et la deuxième paramètre et le deuxième paramètre fait une fonction anonyme على هاد الشكل هذا. دونك ما نساوش البوين فيرغول. وسط هاد لا فونكسيون خاصنا نريتورنيو ان بويليان. دونك انا في هاد لوكا هذا بغيت نيفالوي شنو؟ بغيت نيفالوي لاتريبيو اكتيف اللي عندنا في لوبجي يوزر. دونك غادي ندوز هنايا لوبجي غنسميه يوزر باردون بوست. دونك هنايا غادي نريتورني بوست شنو؟ تيري دو 6 اكتيف. اكتيف تتريتورني لينا سوا true سوا false او لا 1 و 0. لاحظوا معايا باننا تندوزو هاد البوست هنايا في لا فونكسيون انونيم. بويسكو تندوزو في لا فونكسيون انونيم خاصنا نعطيو لهاد
خاصنا ندوزو كوم ارغيومون في هاد لو كومبوننت. دونك غادي ندير هنايا بوست، دونك غياخد اوتوماتيكمون هاد لا فاريابل اللي تنفوريتشيو عليها. دونك دابا لاحظوا معايا الا مشيت ودرت ريفريش غيعطيني لو ميم ريزولتا، لو ميم ريزولتا ديال قبيله. اوكي، دونك هذه هي الطريقه الجديده دابا ديال لي كومبوننت او نيفو ديال البلايد. باش نزيدو نفهمو نديرو لا ميم شوز او نيفو ديالاش ديال لا ليست ديال لي زيتيليزاتور. دونك عندي ديجا لا ليست ديال لي زيتيليزاتور هنا بهاد الطريقه هادي. دونك غادي نافيشي مثلا لي بروفيل ديال هاد لي زيتيليزاتور. دونك يسوفي انني نبدل هنايا هاد لا فاريابل نسميها يوزر، ونكريي ان كومبوننت نسميه مثلا ادمين، ونديرو اند ادمين، وهنايا مثلا افيشيو ادمين اور يوزر. الا كان ادمينستراتور افيشي ليا ادمين، كان ان يوتيليزاتور نورمال ولا سامبل غادي افيشي يوزر. دونك غادي نمشي للبروفايدر ولا اب سيرفيس بروفايدر ونكريي ان اوتر كومبوننت بليد. دونك غادي نجي هنايا وندير هنايا على بلاص دو فير اكتيف غادي ندير ادمين اللي هو لو نون ديال لو كومبوننت، وهنايا ما نساوش ندوزو اليوزر، لان في هاد لوبجي هذا باش نعرف بان هاد اليوتيليزاتور واش ادمين او لا. دونك حيت عندي ديجا واحد الشون سميتو از ادمين في لا باز دو دوني. نتاكدوا نمشيو لا باز دو دوني غادي نلقاو بان عندنا ان شون في لا تابل يوزر سميتها از ادمين. مثلا محمد ابراهيم عنده 1 c'est-à-dire administrateur، وهشام ايتال غاليت عنده 0 c'est-à-dire un utilisateur. دونك دابا الا مشيت URL ندير هنايا يوزر غادي تافيش لي محمد ابراهيم ادمين وهشام ايتال غاديت يوزر. في الاخير بغيت نعرف الراي ديالكم في هذا لو سيستيم دو كومبوننت او نيفو ديال البليد في لارافيل 5.5. خليو لي الراي ديالكم او ديسو دو لا فيديو. الى عجبتكم لا فيديو بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم، ما تبخلوش علينا باللايك، ولا كنتي باقي ما تابونيتيش في لاشين تابونا باش يوصلك الجديد. كان معكم محمد ابراهيم والسلام عليكم.